السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم ابو الجزار. طبعا حاليا ما راح اصور حلقة، راح احب ارد على بعض المتابعين. اول تعليق يقول مبدع زائد انا العضو الجديد. شكرا على التعليقات. فيروكس الاسطورة العضو الجديد، طبعا اللي يحبوه هواي ال cute يصيحوله فيروكس. هسه عندنا التعليق الاخ BKXD اسمه official، يقول احس العضو الجديد يلعب لعبة PKXD. حبيبي انت متأثر PKXD فتقول هيج. التعليق الاخ يقول دبشن، يقول قمت ابكي على العضو الجديد. فيروكس يقصدون فيروكس هالقد مصوته خطايا متابعين يقهروا عليه، wow. التعليق الاخ يقول الله يقول العضو الجديد صوته cute بالضبط. التعليق الاخ يقول يوسف انطيله البيت يلي بنيت ورا بيتك الجديد. okay، انطي البيت يلي بنيته ورا بيتك الجديد. بيت الجديد يا بيت ابو بطاطا اتذكره. الاعراض ما ادري ما بيت من هذا، ما اتذكر، بس هذا بيت فيروكس يعني نقول لان هو قال اطي. okay يوسف يقول لك شكرا فيروكس. فيروكس طبعا ماكو، قلت له حبيت اقابله بس ماكو، سحب علي. okay، التعليق الاخ يقول boy العضو الجديد احسه مظلوم، وفيروكس قايل له اي نعم انا مظلوم. wow، فيروكس بشنو ظالميك احنا؟ عيني صوته اي مظلوم. okay، التعليق الاخ يقول مستر مياو العضو الجديد يقهرني، اريد اعطيك كل املاكي. حبيبي انا اقهر يعني، انا يا ريت لو تعطيني كل املاكك، انا فقير، شوفني حساب اصلي ما عندي والله، اريد حساب اصلي. يقول جندي صوت العضو الجديد تحسه على نياته. okay، لحيت بالعضو الجديد هواي، لحيته هواية هواية، فراح اغلس. تعليق الاخ يقول دا يبكي. ليش حبيبي ليش دا تبكي؟ غير تقول لي شنو السبب. شوف اسمه بالتعليق نبنيت. what the fuck. التعليق الاخ يقول اسمه سيزويو_نبب، يقول نيربن بنتب نبر ربتبت نبر ربتبتبتب. دوم الضحكة يا غالي يا أسطورة، كلكم أساطير متابعين، أحبكم هواي يعني. official يقول أخيرا حليت مشكلة المايك. اي والله مشكلة المايك كانت مشكلة صعبة بس حليتها الحمد لله. برنامج يعني، مش اشتريت مايك جديد، لا تخافون انا ما اشتري، اريد حساب اصلي. okay، طبعا يوسف يقول طب والبيت البنيت البني لك البناء لك ستار ما راح يعتزل. كان يقصد على ستار لما دزيد يشتري رسالة ما راح يعتزل، لا تخافون. فيعرف هذا التعليق cancel. okay، التعليق الاخ يقول ابو التعليق شامر 9 ايش بخ بخير بنلن.